الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرة قطبنا ووجهنا وسيدنا سيد الساداتنا قطب الأقطاب وشيخ معي الدين عبد القادر الجيلاني وإلى حضرة عاشق رسول سلطان العارفين أحمد الكبير الرفاعي وإلى حضرة أحمد البدوي وإلى حضرة سلطان الهند خواجة الدين الأجميري وإلى حضرة سلطان إبراهيم بادشاه الأحمدي وإلى حضرة ابن أبو طاهر الأحمدي وإلى حضرة إبراهيم الأحمدي وإلى حضرة سليمان بادشاه قادر البغدادي وإلى حضرة كل شهداء كرم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على رسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. اللهم أوزل وبلغ مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم. هذه هدية واصلة ورحمة نازلة بركة شاملة مقبولة مرضية منا إلى حضرة روح نبينا وحبيبنا وشفيعنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة أزواجه وذرياته وأهل بيته كلهم أجمعين وإلى حضرة جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والزهداء والصديقين والصالحين وإلى حضرة أصحابه البدرين والهدين والخندقين والخيبرين والتبوقين والسائر الصحابة الكرامات كلهم أجمعين وإلى حضرة من ماتوا منا من جهة آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا جداتنا خالنا خالاتنا من جميع المسلمين والمؤمنين. اللهم بحقوقهم وبجاههم وبأسرارهم وعافنا وعاف أهلنا من كل بلاء الدنيا
مصيباتها وفتنها ومشقتها وضيقها وضيق عيشها وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا يا رسول الله يا أشرف البراء ومن ليس في العليا له من ينازعون، ويا غوثنا في كل ضيق وشدة، ويا من لنا يوم القيامة شافعون، ويا ملجئي يا مقصدي يا وسيلتي، ويا سندي يا سيدي أنت نافعون. إذا كنت لي في كل أمر الله الله فما أنا معتوب ولا أنا ضائع، تجلى بك الرحمن في كل مظهر علينا فمتبوع كما أنت تابع، إنك نور كنت من نور ربنا، ظهرت لنا والكل منك بدائع، عليك صلاة الله ثم السلام بغير انقطاع لم يزل يتتابع، يا صاحب الإرباد جئتك قاصدا أرجو حماك فلا تخيب خيبا، يا صاحب الإرباد جئتك قاصدا أرجو حماك فلا تخيب خائبا، يا صاحب الإرباد جئتك قاصدا أرجو حماك فلا تخيب خائبا، مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي، ولولا بل سيفي بمائي ليبكى الهند كل في حمائي، وأجريت هدابتنا فيها فما زال الهداية في النماء، مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي
خير برية انتمائي ملكت ملك الطائرة بقيد مؤيد بالسماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي أنا السلطان إبراهيم اسمي إلى خير البرية انتمائي ملكت ممالك الهند ظاهرة بتأييد مؤيد بالسماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي قطعت مفاتيح زنبر وبهيرة بأنواعي شدائد والله معي وكم من ليلة بين ذراعا وكم يوم قطعنا بالغماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي وما كانت لدي قصيرة من فريش قبوس أو كوز الدماء إجرائي شريعتي بين قومي طغت أمواجعي بالطماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي دعوناهم إلى دين النبي فما سمعوا دعائي بالسماء فردنا كالإرث على الخمير فما وجدوا لديهم من إيمان مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي عزمت قطع إبا الكفار فردا تصافتت الجماع على الجماع وأدهشهم جلالي بيتي ثاني فعظلم كل قلبي بالغماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي تركتهم بسيفي في فعلات كأنهم مقاصير رماي ولمت بعزة المولى فذلت سناديد العادي كالإيمان مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي جلست على سرير عز ظهيرة وجل الهند جاءت في ثماي بلاد الله طورا بين عيدي كقفزات تقلب في الكيماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي فأسلم منهم قوم سعيد وقد دخلوا بعز فيه ماء بإذن المصطفى المختار جادي شهدت لذاك قلبي في النعماء مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي سيد إبراهيم مرادي بإذن المصطفى المختار جادي
مقصودي ورضاك مطلوبي